قصة عسكري حب بنية بأيام داعش. يقول أنا عسكري تعرفت على وحدة بأيام تحرير المناطق الغربية محافظة الأنبار تحديدا. والله وتعرفت عليها وحبيتها ومن نزلت خطبتها وصار زواجنا وصرت لا أصلي ولا أصوم. هي علمتنا على كل شيء. صرت أسعد إنسان بحياتي الزوجية. بعد سنة صار عندنا ولد وصارت بعد حياتي أحلى وأرتب وأنظف وحسيت براحة. وليد أصعد للدوام قبل ليلة كانت تصير بيناتنا مشكلة صغيرة. أواني ورا ساعة نهيت المشكلة لأن ما أقدر على زعلها وضعيف حيل قدام. والله العظيم مرات أرفض طلب لأمي بس هي ما أرفض لها طلب. والله أخوها الصبح إجانا قبل لا التحق العصر قال أريد آخذ أختي. قلت له خذها وأنا من أنزل أجي آخذها. هي طلعت مخابرة أخوها على المشكلة صارت بيناتنا. والله ولمدة أسبوع أحكي وياهم الأمور طبيعية. كان قبل لا نزولي خبرتها قلت لها راح أجي آخذك. قالت لي تعال بس كانها ما قابلة ويقول تحكي ورا خشمه. خبرت على أخوه قلت له باكر أجي آخذها. كان يقول لي والله 99% تتطلق منك 1% ترجع لك ويستهزئ بيها. أنا تعجبت ليش شنو السبب ما جاي أعرف. كان والله تجيني شكوى هي مشتكي علي على أساس أنا داخل عليهم البيت مالتهم ومهددتها إذا ما تنازل عن حقوقها الحاضر والغايب ما أطلقها. والله أنا أحبها وأموت عليها. طلاق ما أطلق. قرايب والناس الكبار قامت تحكي علي قال كل هذا سويته بيك وظالم تشلب بيها. المهم والله طلقتها محكمة شفتها وهي تضحك تستهزئ بيها وبحالي. عاتبتها وقلت لها وين حبك من اروح للدوام تظلين تبكين علي والتشيات اللي انزعه قبل لا اروح للدوام حتى ما تغسلين تظلين تنامين بي على ريحته وتشمين بي على كل هذا. وين راح؟ المشكلة ورا ما طلقنا راحت المحكمة تتزوج والقاضي قالها انت ما يصير تتزوجين هسه العدة مالتك ما كاملة 3 أشهر. والله ورجعت عقد السيد زوجت واحد عمره 52 سنة. وهسه اني من ارجع البيت لين وحدي ووحشة اتجهت للشرب. صرت مدمن شرب على مود اقدر انساها وانام. ومرات افكر بكل هذا اللي سويته بيها اسوي لها عمل على مود تتطلق وارجع اخذها. احبها مو بيدي وداعت وليد اموت عليها دمرت حياتي بسببها حتى سنونها طاحت من الشرب. ويقول ذاك اليوم وهذا اليوم اني مقابل السادي ومقابل الشرب حتى ترجع لها حبيبتي وارجع اتزوجها من جديد. الاهتمام الزايد يخرب العلاقات كلش. إذا عجبك الفيديو تشترك بالقناة وتفعيل الإشعارات واللايك. مع السلامة.